أهلا وسهلا فيكم. اليوم إن شاء الله بدنا نعمل الفلافل من أول خطوة فيها لغاية ما نحشيها جوا سندويشة. وراح أعمل معكم الفلافل المحشي بالبصل. الفلافل المحشي بالبصل مشهور عنا بمحلات الفلافل بفلسطين، وعلى فكرة بيكون أساسي على سفرة رمضان. خلينا نبدأ مع بعض خطوات العمل. بنبدأ بكيلو من الحمص الناشف، نغسله منيح وبدنا ننقعه تقريبا 8 ساعات. راح تنفش حبة الحمص وتكبر ويتضاعف حجمها. بعد ال8 ساعات بصفي المي عن الحمص وببدأ أشتغل فيه. بعد ما انتقعت حبة الحمص 8 ساعات بدي أورجيكم الفرق بين حبة الحمص الناشف وبعد ما انتقعت هاي المدة. أكيد الفرق واضح. هاي النتيجة اللي بدنا إياها. هلأ بمفرمة اللحمة بدي أبدأ أفرم الحمص، وبكون محضرة بصل كبيرة مفرومة برضو بدي أدخلها بالمفرمة مع الحمص الناشف، وبكون كمان محضرة خضار بدخلهم مع الحمص والبصلة بالمفرمة، اللي هو بدنا ضمة بقدونس ونص ضمة كزبرة وتقريبا ربع كوب من الشبت. هدول بغسلهم منيح وبكونوا ناشفين وبعدين بدخلهم بالمفرمة مع الحمص والبصل. نحتاج كمان ل5 أسنان من التومة وفلفل حار، طبعا الفلفل حسب الرغبة، إذا ما بتحبوا الطعم الحار تستغنوا عنه. هلأ أنا متوفرة عندي ماكينة اللحمة، إذا مش متوفرة عندكم ممكن تستخدموا البلندر، لكن بصراحة أنا حبيت النتيجة بمفرمة اللحمة أكتر. وبتكون الشفرة المستخدمة هي الشفرة رقم 2، والفرم بيكون على مرتين، يعني أول مرة بدخل وجبة الحمص مع الخضار والتومة والبصل وبرجع بفرمها كمان مرة. هلأ طبعا العجينة عندي بعد الفرمتين بتكون جاهزة، ممكن نستخدمها على طول أو إني بضبها بأكياس نايلون بالفريزر. بحط بكل كيس 500 جرام، ولما بدي أستخدم أو أقلي فلافل بطول الكيس بدوبه تقريبا نص ساعة لساعة بيكون جاهز. هلأ بعد ما قسمت الوجبات صاروا عندي جاهزين، كل كيس أخد نص كيلو، بيطلعوا تقريبا 4 وجبات. أنا طبعا استعملت كيس وضبيت 3 بالفريزر لمرة تانية بدي إياهم بستعملهم. هاي الوجبات ال3 صاروا عندي جاهزين، وهلأ بدنا نشتغل بالوجبة الرابعة نقليها مع بعض. هلأ هذا النص كيلو بدي أشتغل هلأ فيه بدي أقليه. إذا كان مطيول من الفريزر زي ما قلت لكم تتركوه يدوب، وبنعمل نفس الخطوات. بنضيف معلقة صغيرة من الكمون، معلقة صغيرة من الكزبرة الناشفة، نص معلقة صغيرة من الكربونات، ورشة ملح حسب الرغبة. بضيف كمان ربع كوب من المي. بعجن عجينة الفلافل وبتكون جاهزة للقلي. زي ما قلت لكم بدي أحشي أكم من حبة فلافل بالبصل. بفرم حبة بصل وسط لمكعبات صغيرة، وبضيف للبصلة نص معلقة صغيرة من الملح ومعلقة صغيرة من السماق. بفرك البصلة بالسماق والملح، وهيك بصير جاهز إني أحشي فيه الفلافل. هلأ باخد كمية من الفلافل بحطها بإيدي، طبعا حجم حبة الفلافل قد ما بتحبوا. بضغط عليها منيح وبعمل زي تجويف جواتها عشان نحط فيه البصل. هيك بتكون انحشت، وبرجع باخد قد الكمية اللي حطيتها بكفي بغطي فيها البصل وبضغط عليها كمان. خلص هيك حبة الفلافل المحشية جاهزة للقلي. بزيت حامي وغزير ببدأ بقلي حبات الفلافل. بديت بالفلافل المحشي، ما بقرب على الفلافل غير لما أطرافها تتحمر تتماسك العجينة من تحت. بس تصير أطرافها ذهبية بقلبها، بتكون تماسكت من تحت، بدي الجهة التانية تتحمر وبضل أقلبها لتصير كلها لونها بني حلو. الحبة الأولى صارت عندي جاهزة لونها بني ومقرمشة. بقيمها من الزيت وبدي أكمل قلي باقي حبات الفلافل هلأ.
في عندي قالب للفلافل، إذا مش متوفر تستخدموا عادي إيدكم بنفس الطريقة اللي حشينا فيها الفلافل بالبصل. بتعملوا حبة الفلافل قد ما بتحبوا وبتقلوها. هاي هون بديت بقلي حبات الفلافل الصغيرة بنفس الطريقة، ما بياخد وقت، بس يتحمر من تحت يتغير لونه بنقلب حبات الفلافل لتوصل للون البني المطلوب. برفعهم على ورق مطبخ أو بمصفاية عشان يتصفوا من الزيت، وهم لسه سخنين بدي أعمل معكم سندويشة الفلافل. بنحط معها البندورة، الخيار المخلل، شطة طبعا اللي بيحب الطعم الحار، وطحينة وحمص. بس أنا ما حطيتش حمص، استعملنا بس الطحينة. هاي حبات الفلافل نكبس عليهم عشان ينفردوا بالخبزة. أنا مستعملة خبز شراك، أكيد بتقدروا تستعملوا أي خبز بتحبوه. بندورة، خيار، المخلل هذا الصغير مخلل بالتنجان، والطحينة. طريقة الطحينة سهلة، نص كاسة من الطحينة بتعصروا عليها ليمونة ورشة ملح، بعدين ممكن تخففوها بالمي إذا حسيتوها تقيلة وبتصير جاهزة للسندويشة. هون بنسكر على الخضرة والفلافل، وهي سندويشتنا صارت جاهزة. هاي حبة الفلافل المحشية بالبصل، ورجيكم إياها من جواتها. ذاك كتير جربوها الفلافل المحشية بالبصل، أنا متأكدة رح تعجبكم. وهون حضرنا سفرتنا، تفضلوا معنا. بنصب كاسة الشاي، الفلافل المقلي السخن جاهز، حطينا معه من زيتون السنة. إن شاء الله يكون فيديو اليوم عجبكم وتجربوا الفلافل، وبستنى رأيكم تكتبوا لي إياه بالتعليقات. هلا بصندوق الوصف إن شاء الله بتلاقوا المقادير كاملة، وراح أكتب لكم كمان طريقة الطحينة، وراح أحط لكم روابط لمواقع التواصل الاجتماعي اللي ممكن تتابعوني عليها. ما تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد. إذا عندكم أي اقتراحات لوصفات حابين إني أصورها اتركوا لي إياها بالتعليقات، وإن شاء الله إني بقدر أعملها. شكرا كتير لمتابعتكم الفيديو للآخر.